دعاء نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور النور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم يا عزيز تعززت بالعزة والعزة في عزة عزتك يا عزيز. اللهم يا جليل تجللت بالجلال والجلال في جلال جلالك يا جليل. اللهم يا وهاب توهبت بالهبة والهبة في هبتك يا وهاب. اللهم يا عظيم تعظمت بالعظمة والعظمة في عظمتك يا عظيم. اللهم يا عليم تعلمت بالعلم والعلم في علمك يا عليم. اللهم يا قدوس تقدست بالقدس والقدس في قدسك يا قدوس. اللهم يا جميل تجملت بالجمال والجمال في جمالك والجمال في جمالك يا جميل. اللهم يا سلام تسلمت بالسلام والسلام في سلام والسلام في سلامك يا سلام. اللهم يا صبور تصبرت بالصبر والصبر في صبرك يا صبور. اللهم يا مليك تملكت بالملكوت والملكوت في ملكوتك يا مليك. اللهم يا رب ترببت بالربوبية والربوبية في ربوبيتك يا رب. اللهم يا منان تمننت بالمنة والمنة في منتك يا منان. اللهم يا حكيم تحكمت بالحكمة والحكمة في حكمتك يا حكيم. اللهم يا حميد تحمدت بالحمد والحمد في حمدك يا حميد. اللهم يا واحد توحدت بالوحدانية والوحدانية في وحدانيتك يا واحد. اللهم يا فرد تفردت بالفردانية والفردانية في فردانيتك يا فرد. اللهم يا حليم تحلمت بالحلم والحلم في حلم
والحلم في حلم حلمك يا حليم. اللهم يا قدير تقدرت بالقدرة والقدرة في قدرتك يا قدير. اللهم يا قديم تقدمت بالقدم والقدم في قدمك يا قديم. اللهم يا شاهد تشهدت بالشهادة والشهادة في شهادتك يا شاهد. اللهم يا قريب تقربت بالقرب والقرب في قربك يا قريب. اللهم يا نصير تنصرت بالنصرة والنصرة في نصرتك يا نصير. اللهم يا ستار تسترت بالستر والستر في سترك والستر في سترك يا ستار. اللهم يا قهار تقهرت بالقهر والقهر في قهرك يا قهار. اللهم يا رزاق ترزقت بالرزق والرزق في رزقك يا رزاق. اللهم يا خلاق تخلقت بالخلق والخلق في خلقك يا خلاق. اللهم يا فتاح تفتحت بالفتح والفتح في فتحك يا فتاح. اللهم يا رفيع رفعت بالرفعة والرفعة في رفعتك يا رفيع. اللهم يا حفيظ تحفظت بالحفظ والحفظ في حفظك يا حفيظ. اللهم يا مفضل تفضلت بالفضل والفضل في فضلك يا مفضل. اللهم يا واصل توصلت بالوصل والوصل في وصلك يا واصل. اللهم يا لطيف تلطفت باللطف واللطف في لطفك يا لطيف. اللهم يا قابض قبضت بالقبض والقبض في قبضك يا قابض. اللهم يا غفار غفرت بالمغفرة والمغفرة في مغفرتك يا غفار. اللهم يا جبار جبرت بالجبروت والجبروت في جبروتك يا جبار. اللهم يا سميع سمعت بالسمع والسمع في سمعك يا سميع.
اللهم يا كبير تكبرت بالكبرياء والكبرياء في كبرياء والكبرياء في كبرياء كبريائك يا كبير. اللهم يا كريم تكرمت بالكرم والكرم في كرمك يا كريم. اللهم يا رحيم ترحمت بالرحم والرحم في رحمك يا رحيم. اللهم يا مجيد تمجدت بالمجد والمجد في مجدك يا مجيد. يا مجيب يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا حليم يا عزيز. يا نور النور يا لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الوهاب سبحان المجيد. سبحان الصبور سبحان البصير. سبحان المانع سبحان القيوم. سبحان البر سبحان المعافي. سبحان الأول سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي. سبحان الكافي سبحان السلام سبحان المؤمن. سبحان المهيمن سبحان المصور سبحان الناصر. سبحان الواحد سبحان الأحد سبحان الفرد سبحان الرجيم. سبحان الرحيم سبحان المؤخر سبحان المقدم. سبحان الضار سبحان النور سبحان الهادي. سبحان المقدر سبحان الجليل. سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان من يشاء بقدرته ويعلم ما يريد بعزته. سبحان الله وبحمده
سبحان ذي العرش سبحان ذي العرش العظيم والهبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك المقصود سبحان الملك الموجود سبحان الملك المعبود سبحان الحي الحكيم سبحان الله توكلت على الحي الذي لا يموت سبوح قدوس رب الملائكة والروح لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الملك والحمد لله وهو على كل شيء قدير يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض يا لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش وأنت رب العرش العظيم اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين صدق الله